Eritrea, Eritrea, Eritrea. نايتاني شكل عرض يوم وهي بحر نايتهم سلسلة معاصي يوم بيلوم وهي كلا بيجاكاز يوم دك خلوه خليهم. هلون شمانتي وليدة. شمانتي وليد. شمانتي وليدة خاف شمانتها زي ما ربعتتين تقول يوم مالتي. سلام دكيري كما يوعلنا لو مخا أقداسيو زولكو مدبات حيزة متعلقو زي فيديو جمرو غلقم لايك ناقبرنا سبسكرايب ديكوركم كا سبسكرايب قبرو زي ميديا مندلاي ميديا ناي إرتراويان هاقراويان ميديا سلزقنا كلاتنا سبسكرايب نقبر تا فيديو كنملا ساينا مخنياتو أبز محبراو ميديا بزوح يزارب الله بزاز حكح سلازخونا بتعمي تي حدقاس 4 قلوب بحنسب يحزنك كايو نبيت سبت صنعتها بجن كنملا سايناتها فيديو إذا حونا دانيال ياسو بقدام لكم نيرة تليفون رخيبيان نيرة بعلتويتو لكم جن سوقيلنا بابليك نقبرس لزيد لنا زدلي سب بوشت هايبلن تليفوني أبزلا كبوكم يخبلكم كنه أقاط أم كوين قا زحاتوتن اللو زحابكوهم سبات اللو بزحات سبات مالتي حتيتومني لما عنت قا مايكو موزيقى بيت زاكي مالتي بابليك جير والله سلازي أبتصحفو انتاي زبل دكيرين عاكم حيسكا انتاي زي سجر نجينا حاونا دانيال إياسو نمحقاز زوصدكم مو تبقصو انبزا بلبي زرس رسيو دانيال كبير نايت الناس أجن زلوا إيو حججن صلى حلال هزبي أبيت حكمنا كعقبي بعلت بيتون دانيال وعرو لملم أمزجانا يهبات لكم إياه بتوم كتحجزوا حبريتا زحتتكمني دما بز قصر تليفون كتحجزوا تقوليهم يلو تليفون موبايل 07 مئتو 00 قلتن 9 حدن مالتي 07 45 52 60 بزي لملم يلكم كترخبوها تقوليهم أنا رخيبيان يري أقديمة تليفونا سبات سلازهابوني مالتي بوشتي أقديمة يهوم نيرم نعي دفلتوا بقربا بيت سبا نعي تخطاتلت نايز ميديا بزي كترخبوها تقوليهم مسبولنا نحنا أنا قادويلة رخيبية إيه بتعمل مورال دلوا كلتا سلسة سرح تسرحها بزحون عليلاتنا نيرا أبز حلفون قليت إني ريح جون كترخوان حردريهم بزا قطر زيا 07 45 52 60 لملميلكم أجوغ تبلوا مورال كتبوا أخالو خبا مالتي ناي سبعيا أبو دك أيو سو دويلكم كترخوا تقوليهم دان حونا خا ملء محرت يقبرلو كابز دلو وطيو نافتنا يقدم نبور هيوتو تملس بعد ملء تسفعه اوكي قال ابزي قال حد داويت تفرز بحال اب ميديا انداخده انتاي زبال قبرالو انصار حزبي ارترا انصار لولاونتنا ارترا يغسغسالو افتنا ايثيوبيا ميدياتات مالتي ابزي اخا ناي اورومو OBN زبالو ناي اورومو بانجليش اب ناي زينا مع كناتهم او خيدو زهابو بزعبا ناي ارترا بانجليش غيرو زهابو لو نشتي كنسوم عينا حج انت ايام زغبرو زلو نهزبنا يلا مامود ونتهم تقاومتيهم مسانا لو نهنا ايهم زبلوهم نعوم يم زلا مامودوهم زلو حبرت مس ኢትዮጵያ አንድነት ይዘው ዘዋጻና ኤርትራ ንሽተይ ሞንስ ማየው ዝገርሚ ማለት እዩ
Viewers, you're still watching OBN Horn of Africa's English news service, your reliable news source. Moving on, the Eritrean Blue Revolution Front, EBRF, Center Committee member Dawit Tafari said Tsemdo, an alliance of anti-Ethiopia groups, is a coalition of divergent political interests united mainly by opposition to the Ethiopian federal government. In an exclusive Zoom interview with Ethiopian news agency, the Central Committee member noted that the alliance should not be understood primarily as a coalition built around a common territorial objective, but a cooperation between the alliance's constituent groups despite their differences. ክንምለሶ ኢና እንታይ ኢሉ ይዛረብ ነቶም ደድሕሪኦም ዝኸዱ መንእሰያት ይኹኑ ዓበይቲ ይኹኑ እዞም ተረፍ መረፍ ናይ ጀብሃ ይኹኑ አንጻር መንግስቲ ኤርትራ አንጻር ህዝቢ ኤርትራ ንዝኸዱ ማለት እዩ የላምድዎም እዮም ዘለዉ ኤርትራ ሲ ክትቅፅል ኣይትኽእል ኒያ ዋላ ንሕና ኣብ ስልጣን መፂና ኤርትራ ክትቅፅል ስለ ዘይትኽእል ደገፈ ድልየና ኢትዮጵያ ጥራሕ ክትድግፈና ትኽእል ናቱ መርኣያ ከዓ ባሕሪ ሂብና ብድሕሪኡ ተደጊፍና ክንከይድ ነፍስናስ ክንክእል ኣይንደልን ኢና እዮም ዝብሉ ዘለዉ ነቲ ህዝቢ ንህዝቢ ኤርትራ ኣብ ውሽጥና ደገን የላማምድዎ ኣለዉ ሕብረት ምስ ኢትዮጵያ ክግበር ኤርትራን ኢትዮጵያን ሲ ሓደ እየን ኢሎም ኣብ ሓደ ክጥርንፍዎን ከምቲ ናይ ቀደም ዝነበረቶ ኤርትራ ክፍለ ሃገር ክትከውን እዮም ዝሰርሑ ዘለዉ ምስ በዓል በየነ ኮይኑ ኣነ ድሕሪኡ ከይድ ከሎ ትርጁማን ናቱ ጥራሕ መስለኒ ነይሩ እንተረኣኻ ግን እዚ ትርጁማን ናቱ ጥራሕ ዘይኮነ ናቱ ተለኣኽ ጥራሕ ዘይኮነ ይሰርሓሉ ኣሎ ማለት እዩ ብሓምሻይ ማርሻ ይሰርሕሉ ኣለዉ ሓደ ነቲ ፅምዶ ናይ ኩናት እዩ እንዳበሉ አንቲ ፒስ ይብሎ ኣሎ ነቲ ፅምዶ ሓደ ካልኣይ ነቲ ኢትዮጵያ ተሓቶ ዘላ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ልዕላውነት ባሕሪ ኣብ ደገ ባሕሪ ይፍቀደና እዩ ክንዲዚ ሚልዮን ህዝቢ ሒዝና 120 ሚልዮን ድሕሪ 10 ዓመት 150 ሚልዮን ክንበፅሕና ዝብሎ አብይ ኣሕመድ ወዲ በሻሻ ንዑ ኣብ ግምት እትዮም እዮም ይግባእ እዩ ኢትዮጵያ ኢሎም ይጉስጉስ ኣለዉ ክሳብ ኣብቲ ናይ ኦሮሞ ከይዱ ዝተዛረቦ ንስማዕ እዩ Players in that group, they have nothing in common except toppling the central government in Ethiopia. If you leave them in a room, they cannot coexist. So the goal is to continue to destabilize the government and hopefully bring government change by creating an alliance of constantly bleeding the government out. And we always encourage the federal government to strengthen and learn from history that you don't fight your enemy where they want you to fight. You fight them where you need to fight them. That's kind of like key. The longer there is no open conflict, the weight of hate between these groups will end up causing them, all of them, to eat each other, for the lack of a better word. Because they are hoping that the Ethiopian government will make the historical mistake of committing troops and doing an invasion. Well, the Central Committee member argued that Tsemdo's strategy also depends on Ethiopian government responding militarily in a way that could bring its members into a broader confrontation with the federal government. According to him, members of the alliance are not necessarily bound by a common long-term political objective, but by largely tactical cooperation and coalition. We encourage people to start learning from history and not to repeat the mistakes of the past. የላማምድዎም እዮም ዘለዉ ሬጂም ቼንጅ ብዝብል ኢትዮጵያ ንኤርትራ ንክትወራ የተባብዕዎም ኣለዉ ማለት እዩ ብድሕሪት ኮይኖምስ ኣጆኹም ውረርዋ ጥራሕ ዝደለኹሞ ክንበኩም ኢና ታ ስልጣን ጥራሕ ኣረክቡና እዮም ዝብልዎም ዘለዉ ብካልእ ኣዘራርባ ሬጂም ቼንጅ እንዳበልካ ህዝባዊ ግንባር ካብ ስሩ ክንዓልየና ታሪክ ዝበሃል እዚ ናይ 30 ዓመት ቃልሲ
ቃልሲ ኣይኮነን ነይሩ ዝብሉ እዮም እዞም ኣብኡ ተኣኪቦም ዘለዉ ጉጅለ ቃልሲ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ቃልስና ኣይኮነን ናሃና ቃልሲ ካብዞም እምኒ ክዳረበ እዩ ዝሞቱ ካብኦም እዩ ዝጅምር ስዋኣትና ካብኦም እዮም ዝጅምሩ ኢሎም ዝሓስቡ እዮም ነቲ 30 ዓመት ደሙን ረሃፁን ዘፍሰሰሉ ህዝቢ ኤርትራ ታሪኹ ካብ ስሩኹም ብሕጉ ጎይና ይብሉ ስለ ዘለዉ ኤርትራዊ ኩላኻ ካብዞም ሰባት እዚኦም ርሕቐትካ ሓሉ ክልተ ግዜ ንሕሰብ ብምልኣትና ምክንያቱ ድሕር ኣይብሉን እዮም ምስ ኢትዮጵያ ክሕውስዋ ዝኾነ ነገር ተመፂፍታ ሃገር ኣብ ሃገር ኤርትራ እዚኦም ምስ ኢትዮጵያ ክሕውስዋ ድሕር ኣይክብሉን እዮም ሬጂም ቼንጅ እንዳበልካ ንመንግስቲ ኢትዮጵያ ካ ሕጂ ኣብተን ሚድያታት እንዳኸዱ ብእንግሊሽ በምሓርኛ ብትግርኛ እንዳገበሩ ንህዝብና ከይተረፈ የላማምድዎ ኣለዉ የላማምድዎ ኣለዉ ኤርትራ ከም ፌል ስቴት ከም ዝኾነት በቃ ከምዚ ውድቕቲ ሃገር ገይሮም ይገልጽዎ ኣለዉ ሕብረት ምስ ኢትዮጵያ ተዘይኮይኑ ኣይዋፀናን እንዳበሉ እቲ ጽምዶ ከዓ ክንሰርሓሉ ኢና ብዝለዓለ ጽምዶ ሰላም እዩ ካብ ህዝቢ ናብ ህዝቢ ድሕር ትዝክሩ ኮንኩም ጽምዶ ክጅመር ከሎ እንታይ ይበሃል ነይሩ ክትቅፅል ድያ እዚኣ ዋላ በዓል ሰልጠነ ትቅፅል ኣይመስለንን እዚ ጽምዶ እዚ ናይ ሓሶት ጽምዶ እዩ ጊዜ መግዝኢ ጊዜ እዩ ፕሬዝደንት ኢሳያስ ንትግራይ ፈትይዎም ኣይፈልጥኒ ንትግራይ ይኹን ንምሉእ ዓለም ፕሬዝደንት ኢሳያስ ይኹን መንግስቲ ኤርትራ ህዝቢ ኤርትራ ንዝኾነ ዓለም ህዝቢ ፀልዩ ኣይፈልጥኒ ኔቨር ኤቨር ዋላ ቶም መራሕትና ኤርትራ ማለት እዩ ምስ ስርዓታት ይዛረቡ ይቋየቁ ይበኣሱ ይምልሱሎም ነይሮም ኮኑ ግን ንህዝቢ ፀልዮም ኣይፈልጡን እዮም ዋላ መራሕትና ዋላ እቲ ህዝቢ ኤርትራ ዝበሃል ማለት እዩ ግን ነዚ ጽምዶ ከምዚ ኢሉ ዝኸይድ መስሎም ኣይነበረን ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ዝበፅሕ ኣይመስሎምን ሕጂ ወዲ በሻሻ ስጋኣት ስለ ዝሓደረ በዚ ጽምዶ በዞም ዕሱባት ደቂ ሃገር ገይሩ ይልእኸልና ኣሎ ማለት እዩ ኣብ ኩለን ሚድያታት ናይ ኢትዮጵያ ነቶም ኤርትራውያን ምስኦም ደድሕሪኦም ዝኸዱ ከዓ የላማምድዎም ኣለዉ ጽባሕ ንጎ ሕብረት ምስ ኢትዮጵያ እዩ ዘድልየና ኢሎም የላማምድዎም እዮም ዘለዉ This window is just at best it is their attempt to get the federal government to commit a mistake. None of them is committed to each other. None of them. The Eritrean regime is not committed to TPLF and TPLF is not committed to them. They're just hoping they will get the Ethiopian government to fight them together. If that fight doesn't happen, after a while, they're going to get tired of each other. The Ethiopian government should therefore learn from previous conflicts and avoid allowing opposition groups to determine the terms of engagement. The Central Committee member described Tsimdo as a serious development but said he believes time and restraint could expose the alliance's internal divisions. And TPLF likewise, even if it's signed to Pretoria, the goal is not Pretoria and becoming a regional government for them. That's my opinion, obviously. Their goal is to become the ruling elite of Ethiopia again. And that's why they have to bring that love and are hoping they're going to rebuild the same alliance they did in 1991. They don't seem to learn from history. They want to repeat history. And they don't understand the times have moved on. There is no Soviet Union. There's no multipolar system. There is not like DERG or anything like that. There is a group that is using some grievances to create a multi-pronged war for absolutely no reason. Second, ብዙሕ እዮም ድዛረቡ ይኣኽሎም ብጣዕሚ ብዙሕ ይድዛረብ ከምዚ ጌርካ ነቲ መንእሰይ ኤርትራ ነቲ ህዝቢ ኤርትራ ከላማምድዎ በብቁሩብ ኣይነፍቅድን ኢና ደድሕሪኦም እንዳኸድና ዋላ ኣብ ትዊተር እውን መዓት ጽሑፋት እዮም ዘውርዱ ዘለዉ ኤክስ እንዳገበርና ፌክ ኒውስ እንዳበልና ከዓ ንሕና ኣንጻሮም ክንለዓል ክንክእል ኣለና ማለት እዩ ንሃገርና ክንብል ንህዝብና ክንብል ንሰራዊትና ክንብል እዚኦም ድሕር ዘይብሉ እዮም ሰራዊት ኤርትራ ጀኖሳይደር እዩ ክብሉ ድሕር ዘይብሉ ሰባት እዮም
ስለዚህ ካብዞም ሰባት እዚኦም ረሓቐትና ክንሕሉ ክንክእል ኣለና ኦኬ ኣብታ ናይ ዓንተወይ መእተዊ ዝነበረት ናይታ ሓፍትና 4 ደቃ ብሰኣነት እስከ እንታይ ኢሉ ሓቲትዋ እቲ ጋዜጠኛ በቀሺ ዲያማ በቀሺ ከምኡና ማሕዳሪ ዝነበረ ፍጻሜ ብብድፈልጥዎን ገለገሊፆሞ መጀመርያ ናይ ታንሽ ቆልዓ ዓርዲኦም ኺ ድሓር ናይቶም ሰለስተ መዓስዮም ኣቢሎም ኺ ካልእ ብጀካ እዚኦም ደቂ ከለዉ ኽድዮም ኣለውን ሸሞንተ ወሊደ ሸሞንተ ወሊደ ካብ ሸሞንተ ሓዚኦም 4 ተጎዲኦም ማለት እዩ እንታይ ናነ ንኮ ፍጹም ክመጽእ ስረ ንፍጹም نحن مكينا سينا بشان 500 كونترات يلو مسبلنا عبيده كمان سسلدي نبرا نشح ارشي طحن يرمان يا شمونتو قلعيهم نيروما فقدنا اكزابير سلازغنا ام توم قلعو مويتم بر كاب سب ايكونا كل غيزه كنلمن كلنا كاب اكزابير املاخينا نلمن زدلنايو سب والحد حيله يبلون نعخ خا ملو صنعات يهابكي تليفوناونا بزتزرغيحلو دويلنا كنصنانع صبوقيو مسناتا تاساسيرو زحاونا ابزي قالو حدا على فيسبوك يو كحنطط زوعل زحاونا على فيسبوك يو كحنطط زوعل على فال تمزغن دي غليشو تمي غليلي زاتو كتور صلعي قبل الحزب ኤርትራ يزلو ናይ በየነ ዝጽሓፎ ነይሩ ብዚ ሓደ ጽሑፍ ብዛዕባ በየነ ሓኽሊ ድሙ ጽሒፉስ ኣብ መወዳእታ እንታይ ኢሉ በየነ ዕላማ ኣሽሓት ዝውክል ሓደ ኢልዎ ማለት እዩ ንበየነ ሲ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ይድግፎ እዩ ማለት ይድግፎ እዩ መን ምዃኑ ንኸፍልጠኩም ኢለ ድሕር ባይቱ ታ ቪድዮ ድሓር ክንመለስ ኢና በየነ صحيفي مع الصحف هاتو قطو سلازخونه ابز خغاو حلو يدلني بينه علامه اشحات زوكل حدا ايو يلولو اوكي ابز نايت مالي نايزا حفتنا حماق رخيبه زلا دنگت حدغا امناتا خا لبام كتصاوت فتينو مالتي ابزي ز صحف كم تريوا زلكم نسو صحافو يو 4 يحوات أب كالإتات يلي يجمروا الصحف أب دعرب أولوس هقدف زوبا ما أكل إلهم زوعوه ولا نتمحدر أبك هقدف نابل كاي زوعوه 4 يحوات بحنساب أب كلاي نايت خبابي تحيلهم كسمع دم كايو تطوز بلكا كقول 14 كساب قال 5 عمت عدمه تمراريهم تحيلهم عشان كاي 4 سبات 4 أخلاوات 4 أباقي بحنساب تحيلن كسمعون زي سنبدي أبا هاقرنا قن هجير جمرت صلعي أبا هاقرنا قن أزيم كبت حلقاتاتون دارقا نور زينا أيو يتحلقا أدنا يتم قلعت كابد عرب أولوس نبات قداي كتسالت مسكدتي أقاتيمو كابتي مس بوليتيكا شعبية زبأسنا حدا شكان شاكاوي محدور أومي يتهزبي يبلا بتزربو زي تقومو قداي كسالت ناي معالت قعزو يخودو كندوز أكل تقعيزو ون انت سليت وي حبرتسب قداياتو أب كبابي نخي سالت تفريدو زون قلعت ساعات حموشت دحر فالوس نابتي زتحاللو قلاي كم زخودو تنجيرو أب جزا مس سلشوم أديمون أرحيقا خمس قشت سلز فولطو نخيل إلهم تتحيزهم نابتي زمسطهم كبابي كخدو بهارياوي سلزي قاب نوحات ساعتات كاب أديهم استفليون حدقا فتيرو قرب دقيقة سلزلو نشتك سيغون اللغو ازي اتي تشكان محدرة شعبية زفوتورو قوم كله تهزبيون كاب تشكان محدرة شعبية زحيش أيكونا زي آيات عند حج نهزبي إرترا تشكان يبلو له مالتي زي زقون قاد مثل مرأيو تسقم
ንህዝቢ ኤርትራ ጨካን ይብሎ ኣሎ ብጣዕሚ ዝሕዝን ማለት እዩ ተመሲሖም ዘይድረሩ ዝነበሩ በዓል እዚ ንህዝቢ ኤርትራ ጨካን ክብልዎ ክልተ ሞት እዩ ማለት እዩ ፋፋን ናይ እንዳ ባጉና በሊዖም ዝዓበዩ ጉስነት ፀሊኦም ካብ ዓዶም ዝወፁ ከምዚ ኢሎም ክዛረቡ ብጣዕሚ እዩ ዝሓዝን ኣብ መወዳእታ ግን ናይ ዝወዲ ብውሽጢ ተደዋዊሉ ሪከርድ ዝገበሮ ባዕሉ እዚ ሪከርድ ገይሩ ድፈነዎ ከስማዓኩም እየ ክትስምቡድ ኢኹም ኣብኡ ማለት እዩ ብሃይማኖት ብዓዲ ብውራጃ እንዳልዓለ እዩ ዝፈላለዩ ኣውራጃ ኣነ ፈላላይ ኮንኩን ዓሌታዊ ኮንኩን ንብል ብዘረቡ ኣብ ውሽጢ ዝዛረቦ ግን መዓት ምፍልላይ ዝዛረብ ማለት እዩ ካቶሊክ እንዳበለ የልዕል እቲ ክቡር ሕብረተሰብ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ዋላ ብዝደገ ዘሎ ኤርትራዊ ሃገራዊ እቲ ተነቃፊ ነገራት ኣየልዕልኒ ሃይማኖት ኣየልዕል ኣውራጃ ኣየልዕል ምፍልላይ ዘምፀልና ንኤርትራውያን ኣየልዕልኒ እቲ ኤርትራዊ ሃገራዊ እዚኦም ከዳዓት ደቂ ከዳዓት ግን ደቂ ምልሻ ስርናይ ዝነበሩ ኣቦታቶም ምልሻ ኣቦታትና ንገድሊ ክኸዱ ከለዉ ናይዚኦም ኣቦታት ገሊኦም ስርናይ ይጎቱ ነይሮም ገሊኦም ከዓ እንዳሓሰቡ ኣብዚ ሻዕብያ ኣትያ ነይራ እንዳበሉ ሰብ ደቕትሉ ዝነበሩ እዮም በዚ ጋጣሚ ማለት እዩ ሕጂ ሰባት መሲሎም ለባም ይፃወቱ ማለት እዩ ኣብ ፌስቡክ ክሕንጥጡ ይውዕሉ ኣብዝሎ ከስማዓኩም እየ ኣብ መወዳእታ እየ ደስማዓኩም ከም መበገሲ ብቀዳማይ ካቶሊክ ስለ ዝበልክዎ ንክስቶ መሽም ካቶሊክ ስለ ዝበልናሲ በይኺኻ እኮ እዚ ድዛረብ ዘሎ ንሱ እዩ እዚ ተመዝገንዲ ገለ ሽሙ ተሜ ገለ ኢሉ እዩ ዝኣቱ ብቲ ተሜ ሚረር ዶ ተሜ ዘሚረር ኢሉ እዩ ዝኣቱ ኣብዘይ ተመዝገን ተመን እዩ ተመዝገን ደይኮነ እዚ ተመን ስኻ ተመን ኢኻ ሓላይ መሲልካ መንቆሪ ኣንጻር ህዝብን ሃገርን ትኸይድ እሞ ከይሓፈርካ ከኣስ ንህዝቢ ኤርትራስ ንህለታ ፅሑፍ ኣብዚ ንህዝቢ ኤርትራስ እቲ ጨካን ምሕደራ ሻዕብያ ዝፈጠሮ ክኾን ከሎ እቲ ህዝቢ እውን ካብቲ ጨካን ምሕደራ ሻዕብያ ዝሓይሽ ኣይኮነን ዋጋ ክትከፍለሉ ኢኻ ይርኤ ኩሉ ትፅሕፎ ኩሉ ይስንዶ ኣለኹ ስኻ ትገብሮ ዘለኻ ፅባሕ ንጎ ግን ዋጋ ክትከፍለሉ ኢኻ ማለት እዩ ብሕጊ ክትሕተት ኢኻ ኢናፍ ላግፂ የለን ብሃገር እንዳፈላለኹም ሕጂ ሕሉፍ ሓሊፉኩም ባሕሪ ክንቦም ንኽእል ኢና ንኢትዮጵያ ጥራሕ መንግስቲ ኢሎ ኢልና ኢሎም ንዕኦም ከዓ ትድግፍ ኣለኻ በየነ ናይ ኣሽሓት ኣብዚ ናይ ኣሽሓት በየነ ዕላማ ኣሽሓት ዝውክል እዩ ኢልካ ፅሒፍካ ኣለኻ መዓት ፅሑፍ እዩ ሓንጢጡ ኣብዚ ክጋወሓሎም ኣይደለን እየ ስለዚ እዚኦም ፈተውቲ ዘይኮኑ ፀላእቲ ህዝቢ ኤርትራ እዮም ነዚ ሓውና ኸማን ወላ ሓደ ሰብ ድሃይ ዝገበረ የለን ካብኦም በዓል ዝነሽነሽ ዝበሃል ድስቲ ውራይ ኩሎም እቶም ዝተዛረቡ በዝወዲ ብምሉኦም ሓደ ሰብ ደው ኢሉ እንታይ ኣጋጢምኪ እንታይ እዩ ፀገም ወይ ከረጋግፅ ዝፈተነ የለን ሓደ ሰብ ርአ ኣብ ፌስቡክ እሱ ኸማን ተቃዋማይ ዲ እንታይ ኣይፈለጥኩም ኣብ ሽወደን ዝቕመጥ መምህር ዮሴፍ ድዩ ገለ ዝበሃል ንሱ ጥራሕ እንዳተኸታተለ ብፅሑፍ ገይሩ ከውፅኦ ርአ ካልእ ሰብ ወላ ሓደ ሰብ ንሸዓ ኣጀንዳ ገይሮማ ተረሲዑ ድሮ ማለት እዩ ንሕና ግን ኣይንርስዖን ኢና ንለምለም ክንድውለላ ኢና ማይኮ እውን በዚ ጋጣሚ ከመዝግነካ ይፈቱ ማይኮ ሙዚቃ ቤት እውን ይከታተሎ ስለ ዝነበረ እዚ ጉዳዩ ክሳብ ናይ ሰበይቱ ቴሌፎን ኣነ ረኺበያ ነይረ ቀዲመ ሰባት ብውሽጢ ረኺቦም ቤተሰብና እያ ረኸባ እሞ እንታይ እያ ትደሊ ከመይ ኣሎ ኩነታት ናይ ኣቦ ደቃ ሓተታ ስለ ዝበሉኒ ሓቲተ እየ ኣነ ደው ኢለ ማለት እዩ ዋላ ቀራርባኣ ስነ ስርዓታ ኩሉ ነገር ሰራሕተኛ ምዃና ንኣምላኻ ከም ተመዝግን ሰሪሓ ከም ተኣቱ ማለት እዩ እዚኦም ግን ብሰብ ክፃወቱ ዘዝመፅ ኣጀንዳ ንህዝቢ ኤርትራ ኣብ ውሽጢ እቲኻ በቃ ኣብቲ ባኮ ተእትዎ ንመንግስቲ ኤርትራ ፀሊኻስ ንህዝቢ ኤርትራ ኣብቲ ባኮ ክትእትዎ መን ኢኹም ባስኹም መን ትበሃሉ ስለዚ ካብዞም ሰባት እዚኦም እዞም ዓሌታውያን ከስማዓኩም እታ ቪድያ መወዳእታ ካብዞም ዓሌታውያን ግን ተጠንቀቑ ደቂ ኤረይ ኳሓልቲ መሲሎም መንቆርቲ ማለት እዩ ሕጂ ናይታ እስታይ ዘምፆ እንድዩ እታ ንእሽተይ ቪድዮ ብኸመይ እቲ መሓዳሪ እውን ይዛረቢ ንእሽተይ ንስማዕ እሞ ካብ ኣብ መወዳእታ ናይ ዝወዲ ከስማዓኩም እቲ ብውሽጢ ተደዋዊሉ እንታይ ይብል ብዛዕባ ህዝቢ ኤርትራ እንታይ ይፈላለዩ ናይ ገድሊ ዝነበረ ዘሎን ዘየለን ሙሴ ዝብል ሓደ ሙሴ ንሙሴ ወዲ ፍላንሳ ከይኮውን
بعلنا فترة جيرناس تاريخ صحيفنا قبر وصل دلي تطعي تاريخه قدي فمسي فترة جيرنا صحيفنا قبل يبزروا كتسم بديهم مالتي نغير نايز حفتنا ما نسمع በቃ ዝኾነ ይኹን ምክንያቱ እንዳ ፖሊስ ተረኪበን ኣለዋ ስለዝበለኒ በቃ እንዳ ፖሊስ ከከለሙ አይከላኒ ምክንያቱ ቴሌፎን ይፈልጣ ቴሌፎን ናይ ሲቡክ ማን ዝፈልጣ ያን ወላ ትወድ 9 ዓመት እንዳቦ ዘሎ ወደሲ ወላ ሲ ዝፈልጥ ቴሌፎንና እዝሞ ሆነ አይከልኒ በቃ ካብ ደቀይሲ ገለ ነገር ስጎን ይፈወም ኣሎ እንተ ካወደዲ እንተ ካብጓል በቃ ግን እንዳ በቃ አሳን ሓደ ከም መስኮናንስ በቃ አሳን ካጥቂና ኣለዋ መሪሰን ግዳይ ከይኮና እምበር በቃ ምሽ ከም ዝግድን ገለ ነገር ከም ዘጋጠመን ስተረዲኒ አደይ በቃ ንኺድ ከም ዝንሰልኳ አደይ ካ ምሰበለሲ በቃ ናዕናይ ሲቡ አበግሳታ መኪና ተባሃይልና ምክንያቱ አንተ የርሱ መኸምዚ دحن كاب زخونة سب لمينا ولا تنحمش ميت خملني طرح بني نعطوا عليه تواهيلنا خاني نزينا مالتي بزي خاص عاد حموش تنفر عندنا قال هون اتينا اقدم ولا نفطم سيري له خمت صقلو بترح يزغلا استوديو عيني دي قال لس بقى مش تايم كلن نبايدي خمصاني قال نداولكم اقدم على اريام قال كلن نصا مالتي حجي بعدين اسكي وقت انت عينك كده نحكي لك الخسكو تسرخي اسكو صيخات انكز جباري خيط ورها انك خالص جبار مسفران زنجر نسبك ما نبلي اودي ما انا نتسب ابي مالت كم زقاطي مولا خيبر نسنب علي انا ويله وانت اخنك تسمعني لسنب علي وي مسفلكو شعور مساي قصيلن مالتي السنكاني حجو انا دكاي بكلهم وانا دكاي بكلهم الى مسبلكو خاني ماني لك كلهم قالو تمثلس تسالو حكمنا حاده طرحي ولا حدا ير ولا مش حدا يرتطون دقي ولا سنتر كيبان يرنت تطوناس كاب نمحضر كدول راح زبر حسابات يجرانا كاب نمحضر كدول تليفوني فتاين دقيقه 5 زبلالين او مو كم زيلنا لو عم نصيح تركبين كبلو نطرح نزخول ابي لمبر عايز كم زي مايتكي وي كم تغوديكي زبلنا سبي بلين بقى بعلي طرحيت ابي لا مناتو او خلو ترديني قال ነገር መጽን ከዳን ከቀይር እዚ ከዳን ከቀይር መገሻ ምጽናሕ ከይኺ ገለም ስበራኒ ባዕለየ ኦይላኒ زونه يرسحت يا سمباديو كل ነገር قصنعتها كي اخولها كي فتار حجي بزغاطام زن كاميراتات غيرام العالم دله حزبون كصنعكيو اسكن زياده نخرخبك ون تليفون كخنديا تليفون 51 07 51 41 24 يا زيادة تليفونا يا دقيري كرخباز دلي كتصانعنا بزح سبون بوشتي زرخبن نيرو ابز دايره ايو قد خوينم بر ابزون زريحهم ولو لسولت كلهم سبات لو تا تليفون 07 51 41 24 دويلكم حجوخي يكتبلوا كتتصانعوا يلابوكم مالتي بزغاطامي نحنا ون بشم مندلاي ميديا نمولو ቤተሰብ ጽናዓት ይሃብ ንብል ከቢድዩ ግን ኣኻሎ ይሃብኪ ኢና ንብለኪ ብጣዕሚ ክብድ ኢሉ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ኣብዚ ግን ወላ ሓንቲ ሰብኣውነት ዝበሃል ዘይብሎም ኩሉ ነገር ምስ ፖለቲካ ዝተኣሳስሩ ከም በዓል እዚ ጉንጓ ድመስል ኣብ ደገ በሊዑ ጨጉሩ ፍርቅ በፂሑ ተመሊሶም ከዓ ብውሽጢ ውሽጢ عليتنت كمورو زحدرو نخلو من اسي كمزي عليتهم صنع دغله كمزبا كارنشم قدلي ناي كارنشم ناي صنع دغله يعني ابزي خزارو وي مالتي كوميلو زود زي بطعمي خاتحزن كمزي عينتا تحساسبا زلوم مسانا يم ديم عبيم ابي ارترا ديم نيرم انا يطراطري حد غزي سب مويتوس كندي صنعت هاب كتبلس زي اللي أتحيسكاس مون هزبي إرتراخ أتشاكان كتبلو فقد أملاك كوينو حدقا قتيموهم زموتو قلعس بوليتيكا ختصر حلو كما يزبولوهم يوم أبيهم علي تاويان أوراد جاويان فلا ليدي كما هم رئي أيفلتني أبي وتي ملو مالدي كما هم علي تاويان نسوهم نتهاجر انكو عوض أخوم لا سلام رغيبات هاجر
anyway ቅድሚ ምውዳእና ደቂየሪ እታ ናይ ሃኒ በለፆሙን ኣይንረሳዕ እያ ሳብስክራይብ ምግባር ኣብታ ቀዳመይቲ ኮመንት ክገድፈልኩም እየ ፅን ኢልና ንስማዕ እዩ ሕጂ እንታይ ኢሉ ዛረብ እዚ ወዲ ፅን ኢልና ኩላትና ንስማዕ እዩ ብውሽጦም ተዛረብዎ እዩ ሸር ኢሎም ካልኦት ማለት እዩ ዝገርም ነገር ስለዚ ንስማዕ እዩ እንታይ ይብል ናይቲ ሓደ ካልኣዩ ኣይስማዕኒ ናቱ ጥራሕ ይስማዕ ባዕሉ ሪከርድ ዝገበሮ anyway ግን ካልእ ሰብ እምበር ንዑስ ካልእ ሰብ እዩ ሪከርድ ገይሮ እቲ ናይቲ ሓደ ይስማዕኒ ናይዚ ይስማዕ ብዝኾነ ነስማዕ እያ እንታይ ይብል ኣብዛ ሪከርድ እታ ናይ ሃኒ በለፆም ከዓ ብታሕቲ ገድፈልኩም እየ ኣብታ ቀዳይት ኮመንት ኩላትና ሳብስክራይብ ጌርና ንዕብያ 8,000 ገለን በፂሓላ ያላ ደቂየረይ ኢደኢትካ ኢልና 10,000 ነብፅሓሉ ካብኡ ቪድዮታት ክፅዓን ክጅምር እዩ ካብ ዝመፅእ ሰሙን ማለት እዩ ንኸይድ ንስማዕ መወዳእታ ናይ እዚኦም እኮ ብቀዳማይ ካቶሊክ ስለ ዝበልክዎ ንክስቶ መሽም ካቶሊክ ስለ ዝበልና በኺኻ እኮ እዎ በኺኻ ዶ ሽዑ እሞ ብለካ በቃ ሽዑ ብለካ ሽዑ በኺኻ ምሽ ከብኬካ ኢኻ በድሕሪ ሕጂ ክትበኪ ኢኻ እቲ ምሽ ብቀዳማይ ካቶሊክ ኢልና ኢልካ በኺኻ መፂኻ ትብለካ እዚ ዓሌትነት እዩ ነዛ ጓል እዚኣ ቅንዕና ተትህልወኩም ፅቡቅ ትክክል ታሪኻ ፅሒፍኩም መምፃኹም እሞ ትክክል ታሪኻ ዋ صحيفة عندي زكو صحيفة كوي الله كوت هذا تصحيف له وين أمبيم كاس زي ترد أمبر تصحيف له وين فلتات تسرق أمبر تصحيف له تترد أمو صحيف كل كأزي غور أبز أنت ملا لسنا يرنا كأن نسخان شيء أنا نسخان صحيف كات تصحيف أمبيم كات ترد أبز كده تعاملنا عند الكلام قال أي أنت تصحيفكم بجبو زي ترد أكمبر سنة عادة أنا بالخاصي عدا بجبو حتى تاني أنا متكل جل متكل لي حالة الناس لي كاتلوخ نقل من متكل دي متكل يكون رزي زي متكل يكون أما بلك الله خزي متكل يكون زي متكل بهالكاليو إسراسي بلك الله أنت شماي كمان بجبو زي بكايو أم بيبقى هترد أي تخليني خا نين أمنك تتلخل أنا أمنك تتلخلني أنا أنت نين أمنك تتلخلني بهم يتسرب من أني وأنا أرتركش تتلخل أنا أي تتلخلني أنت تتلخلني بلك الله بقول زاربني ومو بقول تتلخلني بلك الله أنا يتلخلني بنم بتكلم تقول كل كناعي أنت سبب لك الله أنا سي أمنك تتلخلني أنا أمنك ناتي جنس يكون بقول كيف بسدراي تمسخاني بسدراي ويبعدي ويبقى بنفسي تمسخاني سؤال أرسي وهي مرات مسخاي اللي قلنا أنا كلا خلوا المخنات أنا الحين تخبر لي أنا أي كأننا كلا مسخ حاجين حد باباس نزم مرحتنا باباس تعرف كيو لم تعرفوا بلي مسخاي باسل يعني أما سرعان نسوسي نتباباس باباس لزخونة الحزي كونه بحفشة أبزيجاتات وسعات لزولو كالس خليبر باباس نهاية مرض نهاية أرثوذكس نهاية جلد نابل كوي كالس يعني أنت أنا ودرب عقلي بكل كان تاخذ عبي كان أول حنتني عملت كتعمتي بعد خرب عقلي بالكن نكو مو نشتيكم كان عب سواء أخذ خون مالتي ومو دفي خني انت دفي خني انت اللي دفي كاني غدا ميدا انت دفي كاب غدا ميدا مو بلك له انا امنتي اللي امنت كون سئلك وشعوكم قدفيكو اذا عينتنا هي انا هيمانوتنا يصبيبنتني عليكم كوتيتكم كوتاتكم كم دبلو خبات عدو خبت سنيدو خب عد قيدنا كوتيت كاس عد قل مبال كن او ازوم علي تاويان زوم كوتيتكم كوتاتكم ود عديدو ود زمديدو ود حوبيدو دبلكم لا بوليتيكا ها أمو يتفوتوني أنا سا يتفوتوني ها زوم كلهم تنعرق لا تقولون كل تنعرق اللي يفوتون أبس مرات ويلهم زعبي نايكم يكون تسنى لبونا أنا تاجنا تزعبي تخبابي أنتظر لك هذا اللي ود سب أبتني عسى تحمش عمت أبتني عسى 4 عمت أبا يزنس ولا أسمر دحان أقرف عدغه أسمرات ولد دكم حارت وين هاني دكم حاري بهلا دحان يقفوا مسنا أنا عدق لا حد يكون نحجي نسكم نحنا حد يكون حفشوا حد يكون بحسيرو
أي قلت سألتني كسان كيبلكو أنا أجرا عد قيحين دكم حارة أي من عد قيحين أنا عارقلن ويدكم حارة أنا عارقلن زرا خنا قريبول أدو راجع سلزول ترى زرا هاي مرة بعلوك بقول هاي ما نوت هلو بقول زي رخبنا نو هاي ما نوت هلو بقول زي رخبنا هاي ما نوت هلو أيكونن أنت هاي فلالينا عند خالكاني كم هاي ما نوت زعبي مثل لايك عيل سجى مالو نايبل كنت هاي فلالينا كان مو نحباري بأبو راجع بحالكم زهلوت وراجع حدا وراجع له نحباري بلو ولا حنتي إلا قام أحد قام نزارب نخول نو مو بلك قام يكونن سنة لبنا قام راح يكون ملكي معات في اللي قالوا أبدا كم حرز عبين أنا عاد أقول لك حدا يكون وده كم حرز حسب عاد غيح موسايو عاد غيح موسايو أبدا كم حرز عبيو تكسجنيت له وانا تتسجنيت حجي أبدا كم حرز يد أب عاد غيح خدو أسمر خدو أبزيم زعبيو ثم دحن دخلوا أنت أنا أسمر بحري زلهم هو أب أسمر أو نقبر يوم دحن أسمر كنت مقابر عندي زلهم دحن وا يا حسب زلها كنت مقابر كوي زلهم كاتلي خو أسمر أنا بعدهم المقابر له هو وريسا أمت وأنت ريسا كنا نزال نبزع ريسا زربان خريسا كنا بحاجيرو أبس مرا توليدهم زعابي ودك أنا عادق لدك سمرا ابن سمرا بحر اللو أبس مرا زعابي أبدا كم حار زعابي هيدا كم حار بحر اللو أب عاد غير زعابي عاد غير بحر اللو ريسا دخ مت خلوه نو ولا ريسا سمويتهم سبع عدم كبر كل يوم بحرياتهم ها هو بحرياتهم تناتهم سنة البونا جن هيك زعابي لي ودي مسلوب لك الله دك سمرا حج أبس مرا زعابي دك أنا عادق الحج دك أنا عادق بحر اللو ما ندي بقى أنا اسمرا بحر اللو السوق ده فس نو خلي بده فسو شو أبوليتيكا تسدن تعني شو هذا بعد زي كاتوليك زمهرت يوحنس كنتاي مثلا عادق لدي بحرياته نقرني مثلا عادق لدي بحرياته هو دحري سابا مثلا عادق لدي الكاني زمهرت كنا عادق لدي بحرياته ويزم كلهم سنة البونا ناتوسي دحان حرق دفو سابا مش قلت أنا عادق لأن أنا عادق لي أتمثل كان زمهرت كن وا وتفوتوني أقول نتنا عادق لزر خبي بالله كايلك أرلوان بالريسار أي رخبا ورستر أي رخبا قول عد لوان يبلوف نزل أصل إلى كاسي نتز تولدوا له خبابي أدو مسلو إيه بلك الله سامع عادي خبزي تسامع عادي خبزي زي تزولدوا له مسلو بلك الله سلازي زمرتونا نتنا عادق لبهاري زلوا تنحن دحني أتيوم نعمل سابا نتتولدوا له أنت زبلك زلخو زوم دك أنا عادق لتلهم زل خسي أبعد غيح تتويلهم دك عاد غيح مسلو سمرات تتويلهم دك سمرة مسلو دك أم حار تتويلهم دك عاد دك حار مسلو إذا سامع لدي خا تسامع لدي خازي مجمتا سلازي بعد زوم قبلني هتا شعبي زلو بعد سنة عاد بعد كاتوليك مشخاص مشمو نايت سنة عادق له قبل نايت سنة عادق له بحر زلو نقدر فرحان تقاتل الحين قدر تقاتل زي زمرت ورسن عادق له مش نايت سنة عادق له بحر زلو ودحان أتي بتعبش من غير دحاني دحان بتعبش يمكن كيدي لي دحاني سلازي زمهرت يوحنس درع ود زنا عندك ليكون الحكي ود مرت هذه هو درع بدفو صنع عندك له كابزو ما بتسلطان زلو سطرح يزلو مثلا حكي ولا من يخاطب له كبددي قال زبال الله حد ابي نزم لا يبعل موسى قال دي خزلها دكتور ايوب زي ود حماسه هو جمالي من عنقه لمه من يوم قتل ما حجنعه من يوم قتل مو ومو تم قتل من زبال زلكو اخواتهم نكو قولوا دك عدهم كنت تقدلوا نعملت ود فنكل زبال سي بإساس مصو زي فتوز نبرسب مخاني في التاريخ هو بإساس مصو ايفوتون دحار زي موسى نعملت نغركا زي موسى يلوت بلو قالات الله حنت بوست بلو موسى زبلكم زي كنت تفلديها زي موسى يلوو تصحيف زول اب سمرت بعلنا زمحزنا زي بشم موسى تصحف صحفات الله نغركا زي دحال بوست بحال زي ميديا الله اب سمرت بسمرت متفاس سمحز زي هو از ناراتيف يسوس تفتر زمحز حسابي جيجن وي تناتو قراصنس جيجنوتي كون زارب زلو حج سلازغبو اي تزانكاز تفطيرو
أبي نبرو أمو بلك هالو خو أنت سمعان زبلك هذا لغو أتي زانتاسي شو حدا موسى صحفه ويك قال مصحفة تمسلينها نو نموسى استزاروبه تبهايلو زمت يلن ولا حنت زيلو زبل بصحف دي بقلب ولا حنت يلن أمو بلك هذا لغو أمو ذكروا تراني رنا أمو بعلى أنا بلك هالو خو تقالت جن ناتو كجيروس لستم هذا دائما قال بقالو ناتو أيكونن ده حنقدر في الفلتين أب سمرت استم هذا قالي أتم هذا يكون حجة سلة زلوا سيكونن هذا هو شعوية تم قصة فتر كله شعوية قالت موسى خلى عرس زلوا اثنين موسى تي أصاب منات مسواتي أيكونن إتزانتنا موسى أنت أخذت سحق زاربك هاللغة سمعني يمزح أموتاي حصوتي ناتي إذا خدت بنزلها نو دحان ناتو إذا خدت بنزلها زغال زيها أنا دحان أنا قدم أنا بالخان أفسمرت استمهزة إيو زغال زي أكل ناتومي أو يتمهزة زغال زنبر قال بقالو ناتي كونن بلكالو موسيس لزقبوي نادمي سناير حني نو أتا كونن التسبس لترسع سمعتها تنعلم تتلعلو تلغنا نلعلو نلعلو لكن أنا أقول بعلم دي بزمه زمن هنا كم يزني كيف نقول حتى ولا ودك عندي عمدها 4 قريبين كان بعلى خكو وأنت ودي 4 قريبين كبعلى خا ما تخطط تجارب كم جنك نسيت حسو أرمي خاصك تجارب دخل بعد ما خبر مزنو هذا ودي عشان حموشان عمتني مثالي تجبر مسلكه أسئلة كردو قلمتها قلفتني إيش يسوون خباي وحدث عسات عم هو مسوتا دحر كان أمو ينتاي جلعفا كان برتاي محركة مي هابي وتفايلهم معسكر مسمني لكم بينكم دهم كل جزء معسكر تفايلهم مسوي حبيت كنت فوتو فايلهم لا يفلقهم لا تبلني معسكر حبيت كنت فوتو بقوله والحين تبنتي ما يجي تنحى دقليل كانكو بخمي مخبلكا ولا تي يمندو ولا تي أبتش تسحل زنبر مثل لا ونكو أبو راجع سنفر زخبون بر مستي دكم حاري مستعد إيه مستقلوا كذا رخبي بقول ناي حد خبابك إني بسمعي ناي كارنا شو من نجن عدق لنكو يتبع ستدليها بتميدا ونكون يدك سنة عدق لسنا عفناي سنة عدق لنا ناي كارنا شو منكو تدري أنت أولا نو توراجاسي نوراجاز وكلونا يكونن بقى تبقى تسألي أمم كارنا شو من سنة عدق لنا سيمبل نو تبي كون بلا كله أو رجع ملك كذا حاس حجي دكم حارب زين هذا أو نهاية رجع تراي بلهم أتغير تراي بلهم تفهم بعد خاكو مكاني تفهم دو خمس جيركم ده أخايل كان أرد قدلون ما عليه من فلا إنيرو هجروا كنا نيرو عليه من فلا إنيرو نعبا طيب كم سبعة حسب زغادي خاتي كيدنا يتمنو تسويتمنو سمعي أنت يلقى بعد خان إشيرة تبلتين حخان فلتد أم بيكا شمنا قطعي كازين بيكا مهمي قال نو قطعي تحيو زلو بيكي أنا كنت تعرفن فما يبلالو هو إذا عليت النت أنا بعليت النت إن حتى 200 إذا تقبل وزلو 50 لك له حسب سمعان حجي بركة دم ملك نحن سحني زعكت سحنا غيرك أنا كرنت سر الكاس حج مزغون حبر سب شجري بالله عليت النت جن أبصر عتاد جمر عليت النت شق واجز غفل الناس زلوا سنفلطه الجون إذا عليت النت بوتيتها وتاتيتها نحن خمسدو أدري حد غيرك كتماي وأنا أبو زلوا حجي أدري احتمال تسقى بالله مهناتو كان عادق له كان عارف له حماسين له سراي له كم تدقم حري كتماش تزخوني عرتها كم عرتها ها Eritrea